وش تقول يا فهد في الغالي؟ أقول يمه لو أسعى طول عمري وطوفك من فوق متني ما وصلت لجزاتك، يا ما تحملت التعب في مناكبك وأوجاع عفتي من قساها حياتك، وحمل أوله ونهايته كره يتعبك، مع كل طلقة تشعرين بوفاتك، وما اشتدت عظامي سوى من مشاربك، ونبع الحنان اللي يميز صفاتك، وكم ليل من حرصك كر العين حربك، كأن المرض ما صابني صاب ذاتك. الله يعلي منزلتك ومراتبك، ويحقق المولى جميع امنياتك، وعن صفطه وقسوة عذابه يجنبك، ويشملك بالرحمة دعاك بصلاتك، وكتابك يسرك في لحظة بها ربك، ويعطى يمينك للعبور ونجاتك، ويسر الحساب ولطف ربي يحاسبك، وعلى الصراط تمر عجلة خطاتك، وعفوه وغفرانه على النار حاجبك، ولا تنحرم من شرب حوض شفاتك، وفي جنة الفردوس عالي مناصب وانهار تجري تحت موضع وطاتك.